أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية سبحان الله. فادخلي في عبادي سبحان الله. وادخلي جنتي. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله